بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم على قناة صحبة الكروشيه. معاكم سلوى الفخام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعة كورية على القناة، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم بإذن الله. تقدري طبعا تشتركي في القناة وده شيء يسعدني جدا بإنك تدوسي على كلمة سبسكرايب أو اشتراك اللي موجودة باللون الأحمر تحت الفيديو. كمان هيظهر عندك علامة للجرس، اضغطي عليها واختاري الكل عشان دايما يوصلك إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله على القناة. النهارده إن شاء الله هننفذ مع بعض الشنطة دي. الحقيقة شنطة بسيطة وجميلة زي ما احنا شايفين كده. اتمنى ان شاء الله يكون شكلها عجبكم. الشنطه هنا انا هشتغلها بخيط مكرميه رفيع، وهستخدم ابره رقم 2.5. تقدري طبعا تشتغلي باي نوعيه خيط مناسبه للشنط، ممكن خيط مكرميه مصري، ممكن خيط سلسله رفيع، كمان ممكن مكرميه قطن هتبقى جميله جدا. طيب تعالوا كده نبدا ونشوف هننفذ الشنطه ازاي، واتمنى من ربنا ان شاء الله الفيديو النهارده يفيدكم ويعجبكم. بسم الله. هنبدا الاول قاعده الشنطه. هنعمل دايره سحريه، سلسله، وهنشتغل 8 غرز حشو. 1 2. هنشد الطرف الصغير من الخيط كده، وهنقفل السطر الأول بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو اشتغلناها هنا، وهاخد الخيط ده معايا تحت الشغل عشان أثبته كده، وهعمل غرزة منزلقة كده. خلص معايا السطر الأول، بقى عندي 8 غرز حشو. السطر التاني تزايد في كل الغرز، يعني هرتفع سلسلة في نفس المكان. هنا هعمل 2 غرزة حشو، 1 نفس المكان كمان غرزة حشو، 2 غرزة الحشو رقم 2 هعمل 2 حشو، 1 2. وهكمل بالطريقه دي كل غرزه حشو هعمل فيها تزايد، يعني 2 حشو، واخده خيط البدايه معايا تحت الشغل كده عشان ايه اثبته. خلصنا كده السطر رقم 2. هقص بقى الزياده من الخيط اللي ثبتناه معانا خلاص. هقفل السطر الثاني بغرزه منزلقه في اول غرزه حشو اشتغلناها بالشكل ده. في نهايه السطر رقم 2 هتلاقي عندك 16 غرزه حشو. السطر رقم 3 هرتفع سلسله في نفس المكان، هعمل غرزه حشو واحده، اللي بعدها هعمل تزايد، وهشتغل السطر الثالث كله بالشكل ده. غرزة حشو بعديها تزايد، غرزة حشو تزايد. في نهاية السطر رقم 3 هيبقى عندي 24 غرزة حشو. السطر رقم 4 هرتفع السلسلة، هبدأ وأعمل غرزة حشو واحدة، بعدين تزايد، و2 حشو فردي، 1 2. وهشتغل السطر الرابع كله بالشكل ده، تزايد 2 فردي، تزايد 2 فردي. في النهاية هنا هيبقى لي غرزة حشو واحدة هشتغلها عشان تكمل المجموعة الأولى 2 فردي تزايد. في نهاية السطر الرابع هتعدي عدد غرز الحشو، هتلاقيهم 32 غرزة حشو. طيب السطر رقم 5 هنرتفع السلسلة ونشتغل غرزة حشو في كل غرزة حشو بدون أي تزايد، هيفضل معاكي العدد زي ما هو 32 غرزة حشو. السطر رقم 6 هرتفع السلسلة في أول غرزة، هنا هعمل تزايد يعني 2 حشو في نفس المكان، 1 2، وبعدين 3 غرز فردي، 1 2 3. وهكمل السطر رقم 6 كله بالشكل ده، تزايد وبعدين 3 غرز فردي جنب بعض. في نهاية السطر السادس هيبقى عندي عدد غرز الحشو 40 غرزة حشو. طيب السطر رقم 7 هرتفع سلسلة وأبدأ ب2 غرزة حشو فردي، يعني هنا غرزة حشو واحدة، الغرزة اللي جنبها كمان غرزة حشو واحدة، وبعدين أبدأ بقى تزايد، 2 حشو في نفس المكان، و4 غرز فردي جنب بعض، 1 2 3 4. وهنكمل السطر رقم 7 بالشكل ده، تزايد 4 غرز حشو جنب بعض. في النهاية هنا هيبقى لي غرزتين حشو عشان تكمل المجموعة الأولى 4 حشو فردي تزايد. في نهاية السطر رقم 7 هيبقى عندي 48 غرزة حشو.
السطر رقم 8 هرتفع السلسلة، وفي أول غرزة هنا هعمل 2 حشو، أعمل تزايد يعني، وبعدين أشتغل 5 غرز حشو جنب بعض. يبقى السطر رقم 8 هنشتغله تزايد 5 حشو، تزايد 5 غرز حشو فردية. في نهاية السطر رقم 8 هيبقى عندي 56 غرزة حشو. طيب السطر رقم 9 هنرتفع السلسلة، هبدأ ب3 غرز فردية، 1 2 3. بعدين هنعمل تزايد و6 غرز حشو جنب بعض، 1 2 3 4 5 6. وهكمل السطر رقم 9 كله بالشكل ده، تزايد 6 غرز حشو، تزايد 6 غرز حشو. هيبقى لي هنا في النهايه 3 غرز حشو فرديه هنشتغلها عشان تكمل المجموعه الاولى 6 حشو فرديه تزايد. تمام. في نهايه السطر التاسع هيبقى عندي عدد غرز الحشو 64 غرزه حشو. السطر رقم 10 هرتفع سلسله واشتغل غرزه حشو فوق كل غرزه حشو بدون اي تزايد، يعني هيفضل العدد معايا زي ما هو 64 غرزه حشو. وصلنا كده للسطر رقم 11. هنشتغله ازاي؟ هرتفع السلسله وهعمل في اول غرزه تزايد يعني 2 حشو، وبعدين هشتغل 7 غرز فرديه، تزايد 7 غرز فرديه، وهشتغل السطر كله بالشكل ده ونرجع نكمل. في نهايه السطر رقم 11 هيبقى عندي 72 غرزه حشو. طيب السطر رقم 12 هبدا ارتفع السلسله وهشتغل 4 غرز فرديه، وبعدين تزايد 8 غرز فرديه، تزايد 8 غرز فرديه. في النهايه هنا هيبقى لي 4 غرز هشتغلهم عشان يكمل المجموعه الاولى 8 غرز فرديه تزايد. تمام. يبقى نشتغل السطر ال 12 بالشكل ده ونرجع نكمل. في نهايه السطر رقم 12 عدد غرز الحشو هيبقوا 80 غرزه حشو. طيب السطر رقم 13 هبدأ هنا وارتفع السلسلة واشتغل في أول غرزة تزايد وجنبها 9 غرز حشو، تزايد 9 غرز حشو. السطر كله هشتغله بالشكل ده. في نهاية السطر رقم 13 هيبقى عندي عدد غرز الحشو 88 غرزة حشو. طيب السطر رقم 14 هبدأ وارتفع السلسلة وهشتغل 5 غرز فردية، وبعدين تزايد 10 حشو، تزايد 10 حشو. في النهاية هنا هيبقى لي 5 غرز هشتغلهم 5 غرز فردية يعني عشان المجموعة الأولى تكمل ب10 غرز تزايد، 10 غرز تزايد زي ما احنا شغالين السطر كله. هنشتغل السطر رقم 14 ونرجع نكمل. في نهاية السطر رقم 14 عدد غرز الحشو هيبقى 96 غرزة حشو. السطر رقم 15 هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة حشو في كل غرزة حشو بدون أي تزايد، هيفضل معاك العدد زي ما هو 96 غرزة حشو. بعد السطر رقم 15 عدد غرز الحشو هنا هيبقى 96 غرزة حشو. طيب تعالوا كده نشوف قطر الدايرة بقى قد إيه. هنا قطر الدايرة كده 18 سنتي، مناسب جدا. فأنا هكتفي زي ما قلت لك بالقطر دوت كقاعدة للشنطة يعني. كمان عدد غرز الحشو هنا 96 غرزة حشو، مناسب جدا لعدد الوحدات اللي أنا هشبكها في القاعدة زي ما هنشوف إن شاء الله أثناء الشرح. طيب عايزين بقى نبتدي نرتفع بالجوانب. تعالي نشوف هنعمل إيه. هنا هرتفع 2 سلسلة مجرد ارتفاع فقط، مش هحسبها عمود ولا حاجة. وفي أول غرزة هنا هشتغل عمود، ألف الخيط أطلعه من لفتين، ألف الخيط أطلعه من لفتين، ألف الخيط على الإبرة. الغرزة اللي بعدها أسحب الخيط، ألف الخيط أطلعه من لفتين، ألف الخيط أطلعه من لفتين، وهكذا. فوق كل غرزة حشو هشتغل عمود بدون أي تزايد. بالشكل ده كده. بالشكل ده كده هنقفل بقى السطر دوت. نقفل بغرزة منزلقة في أول عمود اشتغلناه. أول عمود أهو. هنا أسحب الخيط كده وأسحبه كمان من اللفة اللي على الإبرة بالشكل ده.
اللي هعمله دلوقتي ان انا هرتفع 2 سلسله، مجرد ارتفاع فقط، برضه مش هحسبهم عمود ولا حاجه. في اول عمود اهو هشتغل عمود، وفوق كل عمود هشتغل عمود. تمام، فوق كل عمود هشتغل عمود بنفس الطريقه بدون اي تزايد ولا حاجه، وارجع اقفل السطر بنفس الطريقه اللي قفلنا بيها السطر الاول دوت. وهنشتغل بالشكل ده 3 سطور كمان، يعني الاجمالي هيبقى 4 سطور من غرز العوامل بالشكل ده كده. اخر سطر خلاص قفلته، بعدها بعمل سلسله مجرد تثبيت للشغل بس كده، واسيب جزء من الخيط عشان هحتاجه، واشد الخيط ده لاعلى كده بالشكل ده. الخطوه اللي جايه بقى محتاجه اعمل الوحدات اللي انا هثبتها ان شاء الله في الشنطه في الجزء ده. ده شكل الوحده اللي احنا عايزين نشتغلها. هنشتغل عدد من الوحدات 6 وحدات بالظبط عشان اشبكهم هنا كده، وهنشوف هنشبكهم ازاي ان شاء الله. تعالوا الاول نشوف الوحده دي هنشتغلها ازاي. نبدا ونعمل دايره سحريه، ونرتفع 2 سلسله، 1 2، مجرد ارتفاع بس مش هحسبهم عمود ولا حاجه. داخل الدايره هنا هشتغل 12 عمود. الف الخيط على الابره، واجي هنا اسحب الخيط، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين كده. العمود الاول 2 3، هكملهم 12 عمود. شد الطرف الصغير كده من الخيط عشان نقفل على الغرز بالشكل ده، وهقفل السطر الاول بغرزه منزلقه في اول عمود اشتغلناه. هاخد الخيط ده معايا كده عشان اثبته وانا شغاله. شايفه ازاي؟ كده خلص معايا السطر الاول، وبقى عندي 12 عمود. انا هنا عايزه اغير اللون، فوانا بقفل بغرزه منزلقه هجيب اللون الجديد، هاجي هنا وهسحب اللون الجديد عشان اظبط خيوطي اول باول. هضم الخيط دوت، الخيط اللي انا كنت شغاله بيه بالشكل ده. اللون الاخضر الاساسي هسيبه عشان انا هرجع له تاني، وابتدي اشتغل باللون الجديد. ممكن اخد بقى الطرفين دول معايا كده تحت الشغل عشان اثبتهم معايا بالشكل ده. انا هنا فوق اول عمود عايزه اعمل فشاره باربع اعمده، العمود هيكون بلفتين. ففي الاول هرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4، هعتبرهم اول عمود بلفتين. الف الخيط على الابره مرتين في نفس المكان هنا، اشتغل عمود بلفتين. ده كده العمود رقم 2. لف الخيط على الابره مرتين وفي نفس المكان هشتغل العمود رقم 3. لف الخيط على الابره مرتين وفي نفس المكان هشتغل العمود رقم 4 بالشكل ده. وبعدين هاجي هنا في السلسله رقم 4، 1 2 3 هنا، واسحب اللفه دي كده. دي كده اول فشاره معايا. بعديها بعمل 3 سلاسل، 1 2 3. لف الخيط على الابره مرتين، واجي هنا فوق العمود التاني على طول اهو. وطبعا واخده الخيط ده معايا تحت الشغل زي ما قلت لك عشان اول باول خيوطك تكون ايه متظبطه. لفيت الخيط على الابره مرتين وهنا فوق العمود التاني، واشتغل 4 اعمده بلفتين. الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين. العمود رقم 1 هنا، العمود رقم 2، العمود رقم 3، والعمود رقم 4. وبعدين هاجي هنا عند العمود الاول اللي انا اشتغلته واسحب اللفه دي كده. يبقى دي كده الفشاره رقم 2. بعدها بعمل 3 سلاسل، 1 2 3. وهكرر بقى في كل عمود من الاعمده ال 12، يعني في الاجمالي هيبقى عندي 12 فشاره.
وزي ما قلت لك الخيوط اهي انا واخداها معايا تحت الشغل، الخيط ده سايباه معايا عشان هرجع له تاني، والخيوط بتاعتي اول باول تكون متظبطه معايا كده. اكمل ونرجع نشوف نشوف السطر الجاي هنشتغله ازاي. تمام كده انا اشتغلت 12 فشاره. هنا بعد اخر فشاره اشتغلت 3 سلاسل، وهقفل السطر ده بغرزه منزلقه في اول فشاره اشتغلناها، بسحب الخيط من هنا ومن هنا كمان. وبعدين هعمل سلسله تثبيت للشغل بس كده، واقص الخيط، اسيب مسافه صغيره عشان اثبته وانا شغاله، واسحبه لفوق كده. كده خلص معايا السطر ده. دلوقتي بقى عايزه ارجع للون الاخضر اللي احنا كنا شغالين بيه، وهاخد الخيط ده معايا تحت الشغل كده، هاجي في الفراغ دوت واسحب اللون الاخضر. هبتدي ارتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4، هعتبرها اول عمود بلفتين، واشتغل كمان 2 عمود بلفتين في نفس المكان. 1 بلف الخيط على الابره مرتين، 2، كده كأن عندي 3 أعمدة بلفتين. وبعدين هعمل 3 سلاسل، 1 2 3، وفي نفس المكان كمان 3 أعمدة بلفتين. 1 2 3. يبقى احنا في أول فراغ هنا اشتغلنا ايه؟ اشتغلنا 3 أعمدة بلفتين، 3 سلسلة، 3 عمود بلفتين. شايف ازاي؟ هاجي في الفراغ اللي بعديه على طول واشتغل 3 أعمدة. 1 2 3. هاجي في الفراغ اللي بعديه واشتغل 3 أعمدة. هنا 3 أعمدة. 1 2 3، بالشكل ده كده. واخده الخيط معايا تحت الشغل اهو عشان اثبته كويس معايا. طيب الفراغ اللي جاي هشتغل ايه؟ هنا هشتغل 3 عمود بلفتين، 3 سلسله، 3 عمود بلفتين بالشكل ده كده. ودي تعتبر الزاويه الثانيه، دي الزاويه الاولى، الزاويه الثانيه. الفراغ اللي جاي ده هشتغل 3 عمود، والفراغ اللي بعديه كمان 3 عمود بالشكل ده كده. بعدين الفراغ اللي جاي ده هعمل الزاويه رقم 3، 3 عمود بلفتين، 3 سلسله، 3 عمود بلفتين بالشكل ده كده. ونكرر تاني، هنا 3 عمود، هنا 3 عمود، هنا الزاوية رقم 4، 3 عمود بلفتين، 3 سلسلة، 3 عمود بلفتين، وبعدين هنا 3 عمود، 3 عمود، ونرجع مع بعض نقفل السطر ده بالشكل ده كده. طيب هننهي الشغل ازاي بقى؟ خلي بالك معايا، بعد اخر عمود اشتغلناه اهو هقص الخيط، اسيب بس جزء صغير كده، بعدين هسحبه لفوق، هلضمه بقى في ابره هنا. خلي بالك معايا، هنا عندي الاربع سلاسل الاولى انا بعتبرها عمود، هاجي عند العمود التاني على طول اهو تحت اللفتين كده، وادخل الخيط كده، وارجع تاني لاخر عمود اشتغلته في المنتصف، وارجع الخيط ده للخلف كده. شوف ازاي كونت نفس الحلقه اهو عشان يبقى شكل الغرز كلها متناسق كده. الخيط ده بقى من الخلف كده احاول طبعا ادخله بين الغرز زي ما متعودين مع بعض في شغلنا على قد ما اقدر كده. وده شكل الوحده بعد ما خلصناها. انا هحتاج من الوحده دي 6 وحدات. دي الوحده الاولى، هنعمل 5 وحدات كمان بنفس الطريقه ونفس الاعداد، وتاكدي دايما خيوطك تكون مظبوطه كده من الخلف عشان بعد ما تخلصي الوحده تكون خيوطها متظبطه، ما تحتاجيش ان انت تبتدي تخفي الخيوط من جديد. طيب هشتغل كده الوحدات ونرجع نشوف ان شاء الله هنشبكها ازاي في القاعده. تمام كده انا اشتغلت 6 وحدات، عايزين بقى نبتدي كده نشبكهم ببعض. هنا هنشبك اول وحدتين، هجيب نفس الخيط اللي انا اشتغلت بيه واقدمه في ابره. هنا خلي بالك كل زاويه في 3 سلسله، وبعدين في عندي هنا 3 عمود، 3 عمود، 3 عمود، 3 عمود، 3 سلسله. فانا هشبك هنا من السلسله اللي في المنتصف والسلسله الاولى،
يعني 2 سلسله من هنا والاعمده دي كلها وكمان 2 سلسله من هنا. فهنخلي الوجه كده، يعني هنخلي ظهر الشغل كده. هاجي هنا، خلي بالك معايا، هنا هبتدي اثبت بس الخيط في جزء كده من الشغل، هنا مثلا كده لغايه ما اوصل، خلي بالك معايا هنا لغايه ما اوصل للسلسله اللي هي التانية اللي في المنتصف. انا كده ثبت الخيط كويس هنا، وصلت هنا للسلسله التانية. احنا عندنا 3، 1 2 3. هاجي هنا عند السلسله اللي في المنتصف، والسلسله المقابله ليها اللي في المنتصف هنا كمان. شايفه ازاي كده؟ ابتدي اشبك بالطريقه دي، السلسله الاولى وهنا السلسله الاولى. هنا عندي 3 اعمده، 3 اعمده، 3 اعمده، 3 اعمده، 3 اعمده. هنشبك. خلي بالك كل غرزه في لفه قدامي اهي، في لفه للداخل. انا هجيب اللفه اللي قدامي دي كده، واللفه برضو اللي الجهه التانيه المقابله ليها، يعني دايما هيبقى في لفه للغرزه داخل ايه الشغل كده اهو. الغرزه اللي بعدها، الغرزه اللي بعدها بكل بساطه هنا. هنا وصلت للثلاث سلاسل دي كده السلسله الاولى، وادي السلسله اللي في المنتصف. احنا كده شبكنا الوحدتين دول ببعض، بقى الشكل معانا كده. شوف ازاي. طبعا الخيط دوت احاول برضو من داخل الشغل كده اثبته كويس جدا، عشان دايما شغلي اول باول يكون متظبط. وزي ما شبكت الوحدتين دول كده مع بعض بالطريقه دي، هشبك برضو الوحده دي هنا برضو بنفس الطريقه، وهشبك الوحدات كلها مع بعضها بالشكل ده كده. وكمان هشبك اخر وحده باول وحده، يعني هعمل كده برضو واشبكهم ببعض. هنا السلسله هي اللي في المنتصف رقم 2، السلسله المقابله ليها هنا، وهشبك بنفس الطريقه. هنا السلسله الاولى، السلسله المقابله ليها اهي، وهنا السلسله اللي في المنتصف. احنا برضو شبكنا الوحدتين دول ببعض بالشكل ده، وبقى عندي الوحدات كلها متشبكه بالشكل ده. طيب انا عايزه بس احدد معاكي الاعداد عشان اقول لك طريقه التشبيك هتكون ازاي. هنا انا قاعده انتهيت ان عدد غرز الاعمده في النهايه 96 غرزه. طيب انا عندي هنا الوحده فيها كام غرزه؟ خلي بالك معايا. هنا عندي 3 اعمده و3 اعمده و3 اعمده و3 اعمده، 3 في 4 ب 12، يبقى كده 12 غرزه هنا، وغرزه سلسله من هنا وغرزه سلسله من هنا، يبقى 14 غرزه. وكمان الفواصل دي انا هشبك من خلال الفاصل ده والفاصل ده، يبقى انا عندي كل وحده هنا فيها كام غرزه؟ فيها 16 غرزه. وعندي 6 وحدات، 16 في 6 يبقى 96 غرزه، بالظبط نفس عدد الغرز اللي موجوده معايا هنا ايه في القاعده. يعني كل غرزه هتتشبك بالغرزه المقابله ليها، مش هيبقى فيها اي زياده ولا حاجه. طيب انا بقى هنا خلاص بعد ما شبكت اخر وحدتين ببعض، زي ما انت شايفه مفيش خيوط معايا ولا حاجه، كله متظبط اهو. هشبك الخيط دوت كده بين الغرز كويس جدا عشان اثبته واقطعه، ونرجع بعد كده بقى نشوف هنشبك الجزء ده ازاي في القاعده. خلي بالك معايا هنا القاعده اهي، وكنت سايبه طبعا الخيط دوت. في الاول انا عايزه اقلبها كده على الظهر،
بالشكل ده كده. وهنا الخيط انا شبكته في الابره، وابتدي بقى ايه هنا برضو الجزء دوت ابتدي اشبك بنفس الطريقه برضو. فهاجي هنا الفواصل او الغرز ده في الفاصل في المنتصف هنا، السلسله اللي هي في المنتصف اهي، شبك بنفس الطريقه برضو. الغرزه اللي بعدها هنا بالسلسله اللي موجوده هنا، خلي بالك معايا. الغرزه اللي بعدها بالعمود الاول، وهكذا. هنا الغرزه اللي بعدها اهي والعمود التاني. عندي كده كام عمود جنب بعض؟ 12 عمود. الغرزه اللي بعدها هنا وصلت للسلسله اللي احنا سايبينها الناحيه دي، وكمان هشبك غرزه بالفواصل هنا اللي في المنتصف، الغرزه اللي هي في المنتصف دي. شايفه ازاي كده؟ يبقى احنا كده شبكنا الوحده الاولى. من قدام هنا هيكون شكلها كده. وهشبك كل الوحدات بالطريقه دي، بنفس الطريقه كده، كل غرزه بالغرزه المقابله ليها. تمام كده. وده شكل الشنطه بعد ما شبكنا الوحدات. طيب هنكمل بقى الشنطه ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. هنا عندي 3 اعمده، هاجي عند العمود الاول واسحب الخيط، هرتفع 2 سلسله، 1 2، وهاخد الخيط الطرف الصغير معايا تحت الشغل كده عشان اثبته في نفس المكان. هبدا واعمل اول عمود معايا، واخد الخيط ده معايا كده عشان اثبته. اشتغل عمود فوق العمود التاني، هنا هشتغل عمود فوق العمود التالت، هشتغل عمود، وابتدي اشتغل عمود فوق كل عمود من الاعمده دي بالشكل ده كده. هاجي في الفراغ دوت واشتغل 2 عمود، 1 2. هنتقل للوحده التانيه في الفراغ الاول ده اشتغل 2 عمود، 1 2. شوف ازاي بالشكل ده كده. وهاجي هنا فوق كل عمود هشتغل عمود، هاجي في الفراغ دوت اشتغل 2 عمود، في الفراغ دوت 2 عمود، وهكمل السطر كله بالشكل ده، بالشكل ده كده. وهقفل بقى السطر دوت بغرزه منزلقه في اول عمود اشتغلته هنا، وهتاكد ان عدد الاعمده هنا 96 عمود، نفس عدد غرز القاعده. اللي هعمله دلوقتي ان انا هبتدي ارتفع بغرز عواميد يعني بنفس الشكل دوت، عدد كده من الاسطر لغايه الطول المناسب للشنطه. انا هشتغل وهرجع اقول لك ان شاء الله اشتغلت كام سطر. تمام كده. انا ارتفعت بسطور بغرزة العمود بلفة كام سطر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 سطور. هنا اخر سطر اشتغلته، اخر عمود في السطر اهو. بعديه بقص الخيط وارتفع بالخيط لفوق كده، وهلضمه في ابرة. هنا العمود رقم 2 تحت اللفتين كده، وارجع تاني لاخر عمود اشتغلته، ارجع الخيط للخلف كده عشان بس يديني نفس شكل ايه الغرز، يبقى بالشكل ده.
وطبعا الخيط ده من بين الغرز كده هخفيه واثبته كويس. دلوقتي بقى هنشتغل ايد الشنطه. هنسيب في الاول جزء من الخيط كده عشان اثبت الايد من خلال الجزء ده، جزء صغير كده. وبعدين ابتدي بقى اعمل عقده بدايه. هشتغل 6 سلسله، 1 2 3 4 5 6، 6 سلاسل. هبدأ من السلسلة رقم 2، خلي بالك معايا، هبدأ من السلسلة رقم 2 هنا واشتغل غرزة حشو كده. أول غرزة حشو معانا 2 3 4 5. احنا كده معانا 5 غرز حشو. هرتفع السلسلة، ألف الشغل بتاعنا وأرجع تاني فوق كل غرزة حشو هشتغل غرزة حشو. 1 2 3 4 وآخر غرزة أهي 5. واتاكد دايما ان العدد مظبوط، 5 غرز حشو. وهكذا هرتفع السلسله والف الشغل بتاعي واشتغل فوق ال5 غرز حشو دول 5 غرز حشو، وافضل شغاله كده لغايه طول الايد المناسب للشنطه. في نهايه السطر هنا بعمل سلسله تثبيت للشغل بس، بعدين اسيب برضو جزء من الخيط كده عشان اثبت من خلاله ايد الشنطه واسحبه لفوق كده. طيب نقيس كده الايد دي طولها قد ايه. هنا طولها حوالي حوالي 48 سم تقريبا زي ما احنا شايفين كده. طبعا تقدري تطوليها او تقصريها زي ما تحبي. وزي ما قلت لك سايبين خيط في البدايه وخيط كمان في النهايه عشان نثبت من خلاله ايد الشنطه. طيب تعالي كده نشوف هنثبت الايد ازاي. هنا انا عندي الشنطه عباره عن 6 وحدات، فهيبقى في 3 وحدات قدام و3 في الخلف بالشكل ده كده. هجيب بقى الايد والضم الخيط كده في الابره. خلي بالك معايا هنا انا مثلا اول ايد هثبتها هنا كده في المنتصف. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 اسطر من غرز العمود، فانا هثبتها في السطر 1 2 3 رابع هنا في المنتصف هنا كده، تكون في منتصف المسافه دي بالظبط. شايفه ازاي؟ بكل بساطه كده هثبتها بين الاعمده. بالشكل ده كده وهثبت عليها تاني بالشكل ده. طبعا الخيط الزياده بين الغرز من داخل الشنطه زي ما متعودين هخفيها عشان هو ثبته كويس جدا. والناحيه التانيه برضو بنفس الطريقه هنا. شايفه ازاي؟ هنا برضو 1 2 3 4 هنا بالظبط كده، برضو في منتصف هنا الوحدتين، وابتدي اثبت الايد التانية بالشكل ده كده. طيب تعالوا بقى نشوف هنقفل الشنطه ازاي من فوق. هنا خلي بالك معايا احنا هنوصل الشنطه برضو بالظبط كده، وبعدين نبدا بقى الجزء ده كده ندخله لجوه كده، وهنا كمان نفس الحكايه بالشكل ده. الشنطه هيكون شكلها كده. طيب محتاجين بقى نعمل هنا رباط كده عشان نبتدي نقفل الشنطه من خلاله. تعالوا نشوف هننفذه ازاي مع بعض. هنا انا هبدا كده واسيب جزء من الخيط، بعدين هبدا اشتغل بالخيط اللي موجود فين في البقره نفسها. احنا سايبين جزء كده من الخيط، وهبدا هنا كده اعمل عقده بدايه. ده الخيط اللي موجود في البقره اللي انا هشتغل بيه. تمام. طيب هعمل ايه؟ خلي بالك معايا. هجيب الخيط ده اللي انا سايباه اجيبه كده قدام الابره، وبعدين الف الخيط واطلعه من لفتين كده.
تاني الخيط ده كده الفه كده، والف الخيط واطلعه من اللفتين. الخيط اللي انا سايباه اهو بلفه على الابره كده، وبعدين الف الخيط الاساسي اللي موجود في الابره على البقره، واطلعه من اللفتين كده. هنعمل شكله يعني رباط كده، شكله جميل جدا. وتفضلي شغاله بقى كده لغايه الطول المناسب. لف الخيط كده، لف الخيط على الابره وطلعه من اللفتين. شايف الشكل هيكون ازاي؟ هشتغل بقى بالطريقه دي لغايه ما اوصل لطول ايه الرباط المناسب ده. انا هنا اشتغلت حوالي 85 سم زي ما احنا شايفين كده. طيب تعالوا بقى نشوف هنشبكه ازاي في الشنطه بتاعتنا. الشنطه اهي زي ما قلت لك احنا تنيناها كده من الجوانب. شايفه ازاي؟ خلي بس الايد كده دلوقتي اهي، تنيناها كده من الجوانب بالشكل ده. هنبدا بقى هنا السطر ده الاول عواميد، لا في السطر التاني هنا في المنتصف، يعني احاول كده اظبط الشنطه بحيث تكون في المنتصف بالظبط. شايفه ازاي؟ تقريبا هنا كده. ابتدي بقى ايه اسحب الرباط كده لقدام بإبرة يعني سميكة شوية على قد ما اقدر. بعدين هاجي هنا هاجي هنا هدخل الإبرة في الجزء ده، وهنا وهنا كمان، وايه وهنا. شايفه ازاي؟ بحاول بقى اسحب الرباط بتاعي بقى هنا، اطلعه من هنا كمان، وكمان من هنا. كمان اخر مكان بالشكل ده. بعدين من الخلف هنا برضو المنتصف اهو احاول ادخل هنا. بعدين واسحب الخيط ده لقدام. ممكن كده بس عرفت المكان ادخله بايديا. بالشكل ده كده. شايفه ازاي؟ احنا كده قفلنا الشنطه.
هنا ممكن عشان ما تفكش مني ممكن كده اعوضها بالشكل ده. تمام كده، وده شكل الشنطة في النهاية. اتمنى ان شاء الله انها تكون عجبتكم. شكرا، ونتقابل بإذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.